دونك العباد كي يخلطوا à certain point معناتها يكولكتيو برشا دي دوني يوليو ينجموا يعاودوا يستعملوا دو فاسون معناتها تنجم تعمل REST API SOAP API كيما تحب فهمت. دونك les API هما شنو هما une collection تاع معلومات تاع داتا اللي تنجم تستعملها مثلا آه كيما مثلا ال API نتاع weather اوكي weather API هذا شنو باش يعمل هذا باش يعطيك الطقس معناتها انت جوست تقولو انت تقولو شنو تحب مثلا current weather data بعد 4 سوايع حاجات كليماتيك فازا هكاك فما تاع سبور فوتبول معناها ياخذ الانترفاس نتاع الابليكاسيون اخرى انس معناها ولا جست ياخذ كان دوني نتاعها ياخذ دونك يستعمل كل لي دوني في الحالة نتاعنا هذه بيه اكزامبل تاع اي بي اي دونك كيفاش تستيو لي بي اي فما لوجيسيال اسمه بوستمان مثلا باش تستيو بيه بوستمان هذا اش يعمل يسيميلي لكم دي روكيت اتش تي تي بي باهي دونك اكزامبل لهنا بارتاجي l'écran انس سامحوني مانيش قاعد بارتاجي باهي هذا مثلا اي بي ان تاع كورة نحبو نشوفو شكون أحسن بوتور شنو لي زيكيب اش فما اش مفماش لي سيزون كومبيتيسيون فهمت. دونك احنا شنعملو ناخدو اليو ار ال هذايا مثلا اي بي اي فورمولا 1 سيزون اوكي لي كومبيتيسيون كل شيء باهي باش نوريكم ليكزامبل نتاع اي بي اي نتاع كورة مثلا اي بي اي نتاع لي ليغ الموجودين في العالم الكل et ناخدو فيك داتا ونتستيو بيه البوستمان هاذيك كيما البراوزر بالضبط شنو باش يجي انت كي باش تبعث هكا باش يرجعلك ليستا طويلة نتاع داتا باهي مثلا هذايا تودوس باهي اكزامبل تاع تودوس يجيبلك 200 إليمون وانت باش تستي بيه اش عندها في كل واحدة تابلو دوبجي هذاك عليه ديما نسنس فيكم باك التابلو دوبجي يخدمو بالتابلو دوبجي يخدمو بالتابلو دوبجي باش كي تعملو كول لي بي اي تبدا خدمتكم حاضرة فهمتوا؟ باهي اكزامبل احنا باش نعملو كول لهنا نتاع اي بي اي في بلاصة برودكت نوليو نعيطو لحاجة من الانترنت ايماجين نتوما عندكم برشا افلام ولا حاجة هكاكا وباش تخدمو عليهم فهمت مكنتش باش تقعدو تعبيو بيديكم فيلم ان فيلم دو تودو ان تودو دو فهمتو دونك باش تعملو كول تاع اي بي اي باهي فما حاجة اسمها ميدل وير شيعمل اللي اسمه هو الاكسيوس دونك هو يعمل دي روكيت اتش تي تي بي للكليون تاعنا يقولوا لي روكيت اتش تي تي بي جيت بوست لازم نصبوه اول حاجه يا اد اكسس فما حاجه اخرى اسمها فيتش ناتيف اما
ننصحكم بالاكسيوس خاطر انظفوا خير. توا نمبورتيو اكسيوس من اكسيوس. يعني باش ندخلوا شوية في اللايف سايكل. ولاد أنا هي أحسن وقت معناتها نبيرفورميو فيها لابيل لي بي اي نتاعنا. أنا هو أحسن وقت حسب رايكم. دونك اش عندنا احنا في اللايف سايكل؟ ثلاثة حاجات: وقت لي ماونتي كومبوند، وقت لي يبديتي، ديد وقت لي ماونت ديد بالضبط ابديت وش اسمه ديد انماونت. بالضبط. دونك أنا هو أحسن وقت نعيطوا وشنو نعيطوا لي بي اي نتاعنا. ديد ماونت؟ ديد ماونت. دونك قبل ما يماونتي كومبوند إذا بينا معناتها فتشيو ليستا نتاع الدوني، وقت اللي تكمل وقتها تظهر لنا. فهمت؟ دونك شنو باش نعمل؟ باش نعملو يوز افكت ونعطيوها تابلو تاع ديبوندونس فارغ. هذاك نقصدو بيه هذاك هو هذاك ديد ديد ماونت معناتها. باهي شنو باش نعمل؟ بيسكو هو ما يقبلش دي فونكسيون اخرين، باش نصنعو الفونكسيون تاعنا في وسط اليوز افكت. الفونكسيون تاعنا باش نسميوها فيتش داتا. باهي fetch data c'est une fonction asynchrone. اش معناتها؟ معناتها ما تجاوبكش بالوقت، تقعد شوية وقت باش تجاوب وترجع لك اون بروميس. فهمت؟ كي دخلت بروميس وقتها سي بون خلصت. باهي دونك تتسمى async function. باهي ما قلنا تستنى. دونك باش يكون عندنا باش تمشي هي تستنى ريزولتا منين؟ من الاكسيوس. await axios بوان شنو الريكيت نتاعنا دو تيب get باش تجيتي معلومات من انا يوريل من اليوريل هذا. باهي سي بون جيتيت لي دوني. شنو باش تعمل؟ اذا بينا نعيطو للستيت هون يوز ستيت. باهي باش نخبيو فيها لي دوني نتاعنا. داتا سيت داتا داتا نول ولا انديفايند، وبعد نخبيو فيها المعلومات الكل. خلطتشي لي دوني. دونك شنعمل؟ كي تعمل async ومن بعد await راهي هذي الفونكسيون تستنى حتى لين تكمل باش تعدى اللي بعد. باهي دونك set data شنو باش تاخو؟ باش تاخو result فيها برشا حاجات، فيها headers request config. خلينا نتستيو احنا باش نجمو نفهمو اكثر الحكاية. باهي التيب نتاع الغوكيت نتاعنا قلنا get وذي to do's باش نعملو send. كيفاش نعملو send؟ جينا ليستا. باهي هادوما الهيدرز. الهيدرز فيها معلومات كيما content type باش تجينا في فورمات جيسون، الدات وقتاش بعثت، encoding كاش حاجات. وفما البادي اللي باش يجي اللي احنا هذا اكثر حاجة تهمنا. دونك البادي فيها الليستا نتاع لي تاش نتاعها، كل تاش عندها اي دي وعندها تايتل وعندها is completed ولا. واضحة؟ كيما اللي عملناها في الوركشوب نتاع تو دو كان تذكروها. فالكونتر هوني عندها يوزر اي دي وعندها is completed ولا حاجة كيك. باهي عيطنا لزي بي اي نتاعنا. كي نعملوا كونسول لوج للداتا انس تخرج لنا نفس التابلو هذاك في لي دوني هذوكم. ها باش نجربوه. خلينا نشوفوا الريزلت كله اش فيه الساعة. نبداو الساعة بالريزلت console.log الريزلت.
الريزلت باش يجينا اوبجي معبي كبير بلوتو داتا. باش نتاع start. وهي مازلنا ما عيطناش الفونكسيون، جوست اون لا كريي. دونك باش نعيطولها جوست نعيطولها fetch data. في الباج تاع البرودوي هي شفتوا رجعت اوبجي في داتا ستاتيو. دونك ستاتيو 200 معناتها مليقلة خلطت كيما هوني ستيتس 200. بار كونتر كان نعملو هكا ستاتيو هكا مانيش باش نلقاو حتى شي 404 نوت فاوند. باهي الستاتيو هو الكود اللي باش يرجع لنا باش يعاوننا باش نشوفو لي زيرور. دونك فما الهيدرز وحنا اش حاجتنا هوني في الاوبجي، حاجتنا بهذا هكا ولا. دونك شو اسمو هذا لوبجي داتا. دونك كيف باش نفتشيو ومن بعد جوست ماناش باش ناخدو كل شيء، باش ناخدو ريزلت بوان داتا ومن بعد نفيشيو على رواحنا الريزلتا برودكت. باش نلقاو تابلو دوبجي فيه 200 اليمون. به احنا جوست هوني نوليو نعيطو مثلا data map باش تاخد to context. دونك بالفاسون هذي توليو تنجمو تعيطو لأي داتا اللي تسحقولها كيما تحب. مثلا فما ذي موفي دي بي اللي يحب يعمل موفي دي بي لازمكم ديما دونك يعطيوكم لي دوني الكل على الافلام. بار كونتر شنو حاجتكم كي اي بي اي. باهي الكي يوريكم وين تحطوا الكي. اكزامبل دونك في هذي لازمك تعمل ميل ومن بعد يبعثولك تمشي سيتينغ فهمت. بعد تعمل اي بي اي ومن بعد تعمل كرييت ومن بعد يبعثوهولك برا. تحبوا تجربوا هذي نجموا نجربوا زي بي اي هذو زي موفي دي بي. واضح تقراو زي بي اي وتستيو بالبوست مان. يقولوا لكم ميثود بوست ديليت ابديت باتش بوست ديليت. دونك هذوما جينيرالمون باش تخدمو بهذوما الخمسة معناتها زي باش تلقاو كوبي واللينك وبرج. واضح؟ باهي.
نعملو ريكاب صغير على الفونكسيون وقتاش تتوجد كيفاش تعمل الفونكسيون اسynchronous. باش تفاتشي نعيطو l'axios يبيرفورمي دي روكيت HTTP دونك تعطيه l'URL وتعطيه اون فونكسيون اسynchronous اللي هو لازم يقعد يستنى تجي الريبونس وقت تسيتي انت الداتا اللي حاجتك بيها تعيط الفونكسيون تاعك. هذايا نخليه لكم تستيو. واضحة؟ بالفاسون هذايا تنجمو تفتشيو أي داتا. باهي. دونك هاذيك هي لي بي اي. دونك تنجمو تزيدو تقراو عليها أكثر. تشوفوا ستركتور كيفاش معمولة. جينيرالمون تبدا ديما بالبلوريال. دونك كان عندك اي دي معينة تزيدها هوني تقول يقراها لك. فهمت؟ لا هذيك هي. دونك كي تقراو أكثر الباك تفهموهم معناتها تتعمقوا فيهم أكثر. باهي. نفس السؤال. أي عندي سؤال. نسمع فيك. بار اكزومبل انا نخدم في ابليكاسيون تاع موفي اب، نحب أي في كومبوننت نعيط للبي اي وجيست نخرج منه الليست نتاع الافلام، وفي كومبوننت الاخر نحب نخرج كيما في التشيك بوينت اللي خدمناه، معناها نخرج الاوفر نتاع الفيلم. دونك نعاود نفس الديمارش في كومبوننت الاخر ولا نخليها كيما هي ذيك وزيد بعد نعيط الاوفر باهي. فيو؟ دونك كان فهمت السؤال. انت باش يجيوك مثلا دي زاتريبي. باهي لحظة بركة أتا نشوفو إكزامبل. موفي موفي مثلا هنايا get popular movies. باهي. دونك هوني لي ديتاي شنو باش نعملو. انتي حاجتك واحدة بالديتايلز هكا ولا. دونك كي تدخل الموفي وقتها تبعتلو الاي دي متاعو. باهي. سينو تجيب ليست تاع موفيز. get list movies movie list. لحظة بركة تنشوفو get list. باهي. هذوما الكويري بارامترز شنو يستحق. دونك يستحق موفي اي دي اللي هو صعيب شكون عندك. ناظر حاجة زي popular movie. باهي تعرف تعمل تولي كي تدخل الباج. دونك تجيب من الأول ليستة هكايا مثلا تاع تودوز. اوكي. وكي تبدأ وكي تكليكي على أي واحدة منهم مثلا اون كليك على هذه نعملها ديليت كده.
كأنك باش تدخل كومبوند واحد آخر بتاع ديتيلز باهي تولي كي تدخل الديتيلز تاخو اي دي هنا وذاك تبيرفورمي بيه الاكسيون جي كان تحضر كومبوند السبيسيفيك راوتينج تقول له راوت باش يجيك اي دي هنا تو دو اون اي دي باهي اكزومبل هكا زي هوني الاي دي 3 تولي تفتشي اكثر دي ديتاي تولي تصنع كومبوند واحد اخر تفتشي اكثر ديتاي في التو دو بوان اي دي 3 فهمت البرانسيب تو شوية؟ وي فهمت. جست معناها نعاود نفس الدماغ هيك في كومبوننت الاخر ونولي نفتش على تولي تعمل كول واحد اخر نفسها، معناها بتاع نعاودها كيف نعاود. تولي تعمل كول واحد اخر في وسط الكومبوند الاخر فهمت و... وياخو بروبس كاي دي فهمت فهمت وذاك يجيب من ماتش بوان بارامس اوكي فهمت. باهي فماش حاجة أخرى باهي الولاد سورتو لي زي جينيرالمون بي اي يبداو جراتوي. حبيت نقول لكم سورتو لي زي بي اي معناها راهو كل يبداو اي بي رخمين. اي على روحه راهو فهمتني لازمكم تقراو الدوكيومونطاسيون تاعو اما جوست تعرفوا كيفاش تستعملوا البوستمان كيفاش تستعملوا هذايا وكيفاش تستعملوا البارامس اللي يخدموا به دونك يقولوا لكم بارامس دونك نجموا تعديوهم لهنا دونك language يستحق string فهمتني دونك language باز عنده كان افير ولا حاجة كيك باهي و page دونك قداش الكونتيتي نتاع لي باج باش تجي فما أهم بارامس اللي هو الكي اي بي اي هذايا اللي باش يوتوريزيولكم بيه الريكوست باهي دونك ما عندكمش الكي ما تنجموش تخدموا بالاي بي اي واضح هوني very important واضح بريسك واضح دونك فيك مازلنا ما قريناش نتصور ان توكا انا لازمني نقرا عليه شويه قبل باش فهمتك دونك مش باش يكون صعيب هاني نقولك مي جوست البوست مان هو الميثود اللي باش تخليك تستعمله ولا الجوجل كروم باهي دونك باش واضح. تسحق بارامترز يقولك شنو هو الجيت URL وهذوما لي بارامتر باهي باهي هما الحاجات اللي تسحقون نعمل لكم امبريم اكران باش تذكروها والتشيك بوينت نتاع لا بي كيفاش شنو باش نعمل معناها البوان تاع الابي جوست باش تعملو كول هكاك كيما وريتكم تو تاع الابي
قبلت حاجة جوست كيفاش باش تاخدو الكي اي بي اي وباش تحطو. حاجة هذا. على باش تخدمو بالويذر اي بي اي. واضحة؟ واضح. بون عندي اون كيستيون خاطيه لي بي اي جيم ايه في لي كومبوننت نتاعنا ولا لي فيشي هذوكم اللي بوان جي اس، شنو الفرق كي تعطي اكستنسيون بوان جي اس ولا بوان جي اس اكس؟ جوست انت باش تقمرهم خير وكا هو توا. اما مثلا في التايب سكريبت ما يقبلكش تي اس، فهمت؟ كان باش تولي تخدم تايب سكريبت ويسألك اي واحد يقولك شنو هي الاكستنسيون نتاع تايب سكريبت اللي يخدم به الرياكت، تقول له تي اس يقولك غلط، فهمت؟ ولا ما يمشي ما يقراها لكش. بار كونتر اي 6 وقتها هو اللي يقراها لك، فهمت؟ مي آه سينو تاخذ معناها جافا سكريبت لا ما كيف كيف كيما جي اس كيما جي اس اكس. كيما جي اس كيما جي اس 6 ما فماش فرق. واضح. بس حاجة باش تقمر بها اللي انت هذاك كومبوند والاخر مثلا ريديوسر ولا حاجة أخرى ولا انكونستانت، آه. فهمت؟ مم. فهمت. حاجة فيزوال أكثر فقط. مم. واضح؟ داكور. واضح. إت- أنا بدي أحب أسألك حاجة خاطر قل لي. أنا بديت هكا حبيت عملت نظرة صغيرة على أنجولا، إيه؟ لقيت براتيكون نفس اللونجاج نتاع الرياكت، الباز نتاعو او اس 6. والله ما نكذبش عليك، ما عنديش فكرة كبيرة على الأنجولار، ما خدمتش بيه برشا. تعرفوا يخدم بليزانجكتابل ليزوبزرفابل والداتا بايندينغ من شركين معناتها البروبس كيما متاعنا البروبس يتعدى. هو البروكس ستيك مش كيف جملة، مي بار كونتر ريت الكود دو باز نتاعو كيما الرياكت، معناها هو الباز نتاعو او 6 فهمتني، معناها كيما هيك الايجال والفونكسيون كيفاش تعمل له اوتو تتسكر اوتو فيرميتور، فهمتني، هذاك الكل لقيتو براتيكمون كيف. فهمتك. ما عنديش فكرة كبيرة، ما نكذبش عليك. ما ما خدمتش بيه معناتها برشا، جست عملت عليه تلة وكذا. كان مبقاش حتى كيستيون، دونك الولاد شنو باش نعملو؟ باش نحاول نبارطاجي لكم لي تشيك بوينت، اوكي، باش نجمو تخدموهم نتوما. مشكلة في الكور اللي ناقص برشا في الكور يحاول يحكي مع الادمينستراسيون باش يحلوا الكور، باش يقولوا كامل وحدي على الأقل. و بالله أي أبديت ابعثولي في سلاك، أنا قاعد ديسبونيبل على سلاك. واضح؟ معناتها من غير ما نجيو لحد جاي. كورو فيه راهو ليه جمعة. باهي. اوكي عزيز. معناتها نمشي لهم مثلا غدوة نقول لهم. كلمهم ما تقعدش تمشي لهم، كلمهم جوست بالتليفون غدوة في وقت باهي. في وقت أنا البيت. وي أنا ما عنديش سلاك. سلاك أنا جوتيكا سلاك. باهي أوكي عايشك. الديدلاين تاع الفاينل بروجيكت وقتها انس انتي نعطيهم السيمين. وقتاش تسكر البلاتفورم؟ تبدا مكتوبة نورمالمون ديدلاين. المشكلة ما عنديش فيزيبيليتي عليك أصلا، فهمت؟ انتي تابع محمد. دونك
مش هم؟ تبع محمد معناها مش دونك باش نبقى نتابع محمد هم يكملوا وانا نكمل معاهم. بالضبط. بي والسيرتيفيكا بعد ما نكمل التشيك بوينتس الكل. التشيك بوينت الكل والبروجي لي وان تو وان وكارت احمر. اوكي باهي. باهي. نقول لكم بون كوراج من الوليد، فما اي حاجه نقدر عليكم هكا. ميرسي بوكو. صح. هاي بسلامه مان. سالو باي باي. Salut, ciao, bye bye, ciao. بسلامة. بسلامه.